أهلا بكم معنا في هذه الحلقة رقم 106 من برنامج لحظات قرآنية، وعنوان هذه الحلقة آل بس. يعني في شبابي عندما كنت أواجه السنيين، يعني أقول لهم آيات قرآنية فيكون الحوار كالآتي: أقول لهم يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول للنبي إنك ميت وأنهم ميتون، إذا النبي مات زي ما مات أبو جهل. يقولوا بس البخاري بيقول كذا كذا كذا. لما اقول لهم برضه في نفس الايه في نفس السوره، سوره الزمر، ربنا سبحانه وتعالى بيقول في الايه 19: افمن حق عليه كلمات العذاب افانت تنقذ من في النار. يعني ربنا حق كلمه العذاب على ناس في يوم القيامه، هتقدر انت تطلعهم؟ يقول لك بس حديث الشفاعه واحاديث الشفاعه والبخاري وبتاع. لما اقول لهم يعني ربنا سبحانه وتعالى قال في الايه 9 من سوره الاحقاف: قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم، يعني ليس متميزا عن الرسل السابقين ولا يعلم ما يحدث له، يعني ولا أدري ما يفعل بي ولا بكم، ما أعرفش اللي هيحصل لي ويحصل لكم. ولما ربنا يقول في الآية 50 من سورة الأنعام: ولا يأمر النبي أن يقول ولا أعلم الغيب. وفي الآية 188 وإلى آخره في سورة الأعراف: ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير. يعني النبي لا يعلم الغيب، إذا كل يقول لك صحيح صحيح بس البخاري قال كذا. فأنا زهقت وسميتهم من حوالي يعني في أوائل التسعينات، سميتهم آلة بس. عندهم كلمة بس يعني لكن، يعني إذا كل ما أقوله وما أستشيره من القرآن ما ينفعش. أنا عندهم بس البخاري قال كذا. هنا بقى الواحد يتذكر قوله سبحانه وتعالى في أوائل سورة البقرة: إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. يعني مفيش فايدة تقول لهم ما تقول لهمش، مفيش فايدة. ليه؟ يعني ربنا قال: ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. هم عاشوا وعميوا عن ذكر الرحمن، فربنا سابهم للشيطان، فالشيطان بقى أعمى أبصارهم عن رؤية الحق وأعمى آذانهم عن سماع الحق. وأنت لما تكلمهم ما يسمعوش، يبص لك كده. وفعلا ده كان بيحدث، يضيع عمال بيبص لي لكن مش شايفني، ويبدو ان هو سامع لكن مش سامع، زي ما ربنا سبحانه وتعالى قال: وان تدعو من الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون اليك وهم لا يبصرون. دول آلة بس. وده اللي ربنا قال عن: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. هذا هو الملمح الأساس من ملامح آل بس. ودول بقى مش السنيين بس، لا، ده هم الشيعة والصوفية والأرثوذكس والبروتستانت والبوذيين وكل أصحاب الأديان الأرضية المتدينين مؤمنون بهذا الإفك، ومهما تقول له مفيش فايدة. حتى بالنسبة للقرآن اللي هو موجود معنا محفوظ، لكن برضو لا يجدي شيئا معه. مهما تستشهد من القرآن يقول لك بس كذا بس كذا. وبس ده معناه تقديس للبخاري وتقديس لكل الأقاويل الساقطة الخرافية التي يقولها البخاري والغزالي وابن حنبل وابن فلان وابن علان إلى آخره. أحبتي، أهلا وسهلا بكم في أهل القرآن في هذه القناة، وأرجو يعني أن تشاركوا فيها وأن تشتركوا فيها وأن تقوموا بعمل لايك وشير على هذه الفيديوهات. وأهلا بكم في موقع أهل القرآن لتقرأوا ما كتبناه وفيه إجابات على كل ما تسألون. وعليكم السلام.